recording. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلنا في حديثنا يوم أمس إلى وديعة الاستثمار، ووديعة الاستثمار هي من الودائع المهمة التي يتعامل معها أو بها المصرف، أي مصرف سواء كان مصرفا إسلاميا أم غير إسلامي. وفكرة وديعة الاستثمار وفكرة وديعة الاستثمار أن أحد الأشخاص أو من زبائن المصرف يضع مبلغا معينا في المصرف على أن يقوم المصرف باستثمار هذا المبلغ. هذا الاستثمار هو من قبل المصرف مضاربة، أي صاحب المال يضع المال وهو يثق بأن المصرف أفضل منه لسبب وآخر في استثمار هذا المال، ونتيجة ذلك يفضل أن يضع المبلغ بين أيدي المصرف ليضمن استثمار هذا المال بصورة جيدة ومربحة. هذا هو أو هذه هي فكرة الوديعة، وديعة الاستثمار. هذه الوديعة ممكن أن تكون مطلقة، بمعنى أن صاحب المال لا يشترط أي شرط على المصرف، فيكون المصرف حرا في استثمار المال في أي مجال وأي مكان، ما لم يكن يعني في النطاق الحرام. هذه معناها مطلقة. أما المقيدة فإن صاحب المال يستطيع أن يحدد المجال الذي يرغب الاستثمار فيه، ويستطيع أن يحدد المكان وربما الزمان أيضا لأي مدة معينة. إذن هناك نوعان من ودائع الاستثمار، أما وديعة مطلقة وأما وديعة مقيدة. المطلقة يعود أمر الاستثمار إلى المصرف، هو المصرف يقرر نوعية الاستثمار في أي مجال وفي أي مكان ولأي مدة زمنية. أما المقيدة فالشخص صاحب المال يستطيع أن يفرض على المصرف أو يطلب من المصرف كشرط من شروط الوديعة أن يستثمر في مجال معين ولمدة معينة وفي مكان معين، يستطيع كل ذلك. وفي هذه الحالة تعتبر
مقيدة. هذه هي فكرة وديعة الاستثمار بشكل عام. الوديعة الأخرى هي وديعة الوثائق والمستندات. هناك أشخاص لديهم وثائق ومستندات مهمة ويخشى عليها من الضياع أو التلف أو السرقة، فيقوم بإيداع هذه الوثائق والمستندات في المصرف، ويحصل على ورقة أو وثيقة من المصرف بتفاصيل الأوراق والوثائق التي تم إيداعها في المصرف. وهذا العمل طبعا ممكن اعتباره إيجار، يعني الشخص يدفع مقابل ذلك إيجارا للمصرف. هذه وديعة الوثائق والمستندات. وفي بعض الأحيان يقوم الشخص بإيداع هذه الأوراق لدى المصرف لأنه يريد أن يحصل على المبالغ أو الأموال المسجلة فيها، ولسبب آخر هو يعجز أو يتعب من المراجعة أو ليس لديه الوقت الكافي للمراجعة، يكلف المصرف بالحصول على ما في هذه الوثائق من مبالغ، وفي هذه الحالة يعتبر المصرف وكيلا عن هذا الشخص. وفي الحالتين المعاملة مشروعة، الوكالة مشروعة والإجارة مشروعة. هذه هي وديعة الوثائق والمستندات، وهذه يعني معمول بها بكثرة، لأن الأشخاص الذين يتعاملون في التجارة في الصناعة حقيقة عندهم مشاريع كثيرة ولديهم يعني معاملات كثيرة، فلا يستطيع أن يقوم بإنجاز كل ذلك وحده، ولهذا السبب يودعها لدى المصرف، أما على شكل إيداع للحفاظ عليها أو على شكل وديعة يوكل فيها المصرف القيام بالعمل المطلوب. هذه هي. صندوق التوفير، هذه أيضا من الخدمات التي تقوم بها المصارف الإسلامية وغير الإسلامية، ولكن الفرق أن المصارف الإسلامية لا تعطي فائدة على هذا المبلغ المودع في صندوق التوفير. تقبل صندوق المال وتسجل قيمة المال وتعطي صاحب المال دفترا خاصا بذلك موثقا، وهذا الدفتر يعتبر سجلا للتعامل مع هذا المال المودع. عندما يودع الشخص يسجلونه، وعندما يسحب من المال أيضا يسجلونه ويوثقونه في الدفتر. المشكلة في هذه صناديق التوفير أن المصارف الربوية تدفع فائدة، وتعرفون أن الفائدة هي ربا لا يقبل الشك ولا في ذلك. نعم 15. مصرف الربوي يعطي فائدة من اليوم الأول الذي يودع فيها الشخص المال في صندوق التوفير. يبدأ المصرف بحساب الأرباح أو الفائدة ويسلمها ويضعها في الدفتر. أما المصارف الإسلامية فلا تقوم بذلك، والحقيقة هذه إحدى المشاكل التي برزت في المصارف الإسلامية. المصارف الإسلامية تتعامل مع هذا الموضوع بنوع من عدم يعني الدقة المطلوبة. هي الشخص عندما يعني يودع مالا في مصرف، فهذا المال يكون في خدمة المصرف وبيد المصرف، فيستطيع أن يستثمره، وبالتأكيد يستثمره. فلماذا المصرف يستثمر
ولا يعطي فائدة أو لا يعطي ربحا مما يستثمر لصاحب المال؟ هذا السؤال يعني لم تستطع المصارف الإسلامية الإجابة عنه بشكل يعني علمي واقتصادي صحيح. هم يقولون إذا دفعناها هذه فائدة. طيب، فائدة أنت تستثمر، يجوز لك أن تستثمر كمصرف وتستفيد. أليس الفكرة التي يقوم عليها المصرف هي الشراكة؟ لماذا أنت تستفيد لوحدك من مال الرجل الذي ودع أو الزبون الذي ودع ولا تشاركه الربح؟ الإجابة التي عند المصرف يقولون والله لا نستطيع، لا، ذلك لأننا لا نعرف كم سيودع وكم سيسحب. طيب، كيف المصارف الربوية تستطيع أن تحسب ذلك؟ كيف تستطيع المصارف الربوية أن تحسب ذلك وتسلم فائدة أو ربحا أو أي اسم ممكن أن مصطلح نطلقه على ذلك؟ إذن لا توجد حجة منطقية لدى المصارف الإسلامية في موضوع الحساب الجاري وصندوق التوفير. الحساب الجاري لا يستثمرون المبلغ من دون أن يدفعوه لصاحب المبلغ، وفي صندوق التوفير أيضا يستلمون المبالغ ولا يدفعون أي أرباح. من غير المعقول ومن غير المقنع بأن المصرف لا يستثمر هذه الأموال. المصرف، أي مصرف، واجبه الأساسي هو الاستثمار والاستفادة من الأموال. طيب، هذه الأموال بالملايين، يعني مش 1000 ولا 2000، بالملايين الناس يودعون في صناديق التوفير وفي الحساب الجاري. هل من المعقول أن المصرف لا يستثمرها ولا يستفيد منها؟ هذا غير معقول. فإذا يجب على المصرف الإسلامي أن يقدم حلا علميا واقتصاديا، أهلا وسهلا، حلا علميا واقتصاديا لهذا الموضوع. أما التحجج بأن والله لا نستطيع الحساب وهذه فائدة، فهذا يعني غير مقبول لا نظريا ولا واقعيا، لأن المصرف من غير المعقول لا يستثمر هذه الأموال. طالما أن المصرف مع زبون له علاقة شراكة، فإذا ما يحصل المصرف من أرباح يجب أن يشارك فيها الزبون. هذه لا تقبل جدل ولا تقبل مناقشة. ولكن مع الأسف المصارف الإسلامية ما زالت حتى هذه اللحظة لا تعير أهمية للموضوع، و يعني هذه من النقاط السلبية التي يفترض أن تتخلص منها المصارف الإسلامية. كيف نقبل من المصرف الربوي أن يتعامل بصورة صحيحة اقتصادية، وهو أنه يعطي للزبون أرباحا، والمصرف الإسلامي يقول والله لا نستطيع أن نعطي أرباحا لأنها فائدة؟ المسألة ليست مسألة تسمية، سميها ما تشاء، ولكن الواقع العملي المصرف يستثمر هذا المبلغ، فكيف لا يشارك الزبون بالأرباح؟ كيف لا يشارك؟ هذه النقطة الأساسية يعني المهمة. يعني المسألة ليست مسألة تسمية والله هذه فائدة أو لا. المسألة ما العمل أو الفعل الذي يقوم به واقعيا المصرف يستثمر هذه المبالغ، فإذا استثمرها بالتأكيد يحصل منها أرباحا. لماذا لا يشارك الزبون فيها؟ لا يوجد منطق يعني صحيح في هذه المسألة. إذن المصارف الإسلامية مقصرة حقا في هذا المجال، وما زالت مستمرة في هذا الأسلوب بالتعامل مع الزبائن. هذه من إحدى النقاط السلبية التي ظهرت في المصارف الإسلامية. الشيء الآخر هو الأوراق التجارية.
الأوراق التجارية هذه كان في يعني العصور الماضية التعامل يتم عن طريق الذهب. التعامل يتم عن طريق الذهب، وكانت يعني التجارة وخاصة التجارة البحرية تنتقل بواسطة السفن، وظهرت في البحار مجموعات القرصنة يعترضون طريق السفينة ويسيطروا على محتوياتها ويسرقوا الذهب الموجود فيها. هذه كانت يعني المناطق الرئيسية في إيطاليا من جنوة، يعني هذه منطقة ميناء مهم وتجارة مهمة بين الشرق والغرب. فكانت السفن التي تنطلق من جنوة تتعرض في البحر المتوسط إلى القرصنة، وبدأ أصحاب السفن يأخذون معهم حماية، ولكن لم تنجح. حتى الحماية كانت تتعرض إلى مشاكل، والمهم أن النتيجة التي وصل إليها التجار أنهم بدلا من أن يحملوا معهم الذهب في السفينة بدأوا يكتبون ورقة للتاجر فيها المبلغ المعين ليستلمه من مكان آخر عندما تصل السفينة إلى ذلك المكان. هذه الورقة هي أو هذا الأسلوب هي بداية الأوراق الرسمية التجارية. يكتبون في الورقة المبلغ الواجب تسليمه عندما تصل السفينة إلى وجهتها في مثلا الهند أو الصين أو كذا. فإذا تعرضت السفينة إلى قرصنة لا يستطيع قراصنة أن يستفيدوا من الورقة، لأن معروف هذه الورقة لمن وهي يعني من يحملها أو ما هو اسمه. فهذه هي البدايات الأولى لاستعمال الأوراق التجارية. فظهرت الكومبيالة أو السفتجة. سجلوا الكلمة السفتجة، الكومبيالة أو السفتجة أو السفتجة، اثنين. الكومبيالة أو السفتجة نفس المعنى، نفس الكلمة، بمعنى الحوالة. هذه ورقة، والورقة الأخرى هي السند الأذني لحامله. أما الورقة الثالثة فهي الصك. طبعا هذه لم تظهر مرة واحدة، وإنما مع الوقت وظهور معاملات جديدة اقتضت ظهور هذه الأوراق التجارية، وأصبحت جزءا لا يتجزأ من العمل التجاري اليومي في الحياة العامة في أي مكان. الكومبيالة عبارة عن صك مكتوب يتضمن أمرا. إذن صك مكتوب يتضمن أمرا صادرا عن الساحب. الساحب هو الشخص الذي يكتب هذه الورقة، يسمى الساحب، إلى المسحوب عليه. المسحوب عليه هو الشخص الذي سيسلم المال إلى شخص حامل الورقة ويسمى المستفيد. إذن هناك ثلاثة أشخاص. الشخص الأول هو الساحب. الساحب هو الشخص الذي يكتب الكومبيالة أو السفتجة. هذا هو الشخص الأول. الشخص الثاني هو المسحوب عليه. المسحوب عليه هو الشخص الذي سيدفع قيمة الكومبيالة، هذا يسمى المسحوب عليه. الشخص الثالث هو المستفيد. من المستفيد؟ لمن تدفع هذه المبالغ؟ للشخص حامل الورقة يسمى المستفيد. إذن عندنا ثلاثة أشخاص. هذه الكومبيالة. الشيء المهم في الكومبيالة أن فيها أمر من الساحب، وليس يعني أي شيء.
ادفعوا، هكذا ادفعوا يعني ملزم، لأن الفعل الأمر هو أقوى الأنواع. ادفعوا مبلغ كذا إلى فلان بالاسم أو إلى حامله. إذا كتب بالاسم فهذا يشكل حماية، لأنه لا يستطيع أن يأخذ الورقة إلا صاحب الاسم. أما إذا كتب لحامله هي يجوز ورقة، ولكن هناك خطورة، إذا سقطت أو ضاعت أو سرقت فأي حامل يستطيع أن يحصل على مبلغ. إذن من الأفضل أن يحدد اسم الشخص المستفيد، تحديد اسم الشخص المستفيد للحفاظ على مصلحته هو. أما إذا كتبنا لحامله فهناك خطورة، تضيع تسرق، فأي شخص للحامل يستطيع أن يحصل على المبلغ باعتبارها الحامل. الشيء الآخر أنه يجب أن يحدد المبلغ. هذا المبلغ المحدد كيف؟ هل نكتبه بالأرقام؟ هل نكتبه بالحروف؟ إذا كتبناه بالأرقام وحدها هناك احتمال التزوير، لأن الأرقام ممكن أن تتزور. لذلك من الأفضل أن يكتب بالأرقام والحروف، يكتب بالأرقام وبالحروف حتى نقضي على فكرة أو احتمال التزوير. إذا وقع خطأ لمن المرجعية؟ المرجعية للحروف، الحروف أقوى من الأرقام إذا وقع خطأ. إذن يجب أن نكتب قيمة الكمبيالة بالأرقام وبالحروف. وإذا حصل أهلا وسهلا، إذا حصل خطأ فالمرجعية للحروف. الشيء الآخر يجب أن يذكر مكان التسليم، يجب أن يذكر مكان التسليم. هذا مسألة مهمة، مكان وعنوان التسليم. يعني واحد يحمل ورقة من دون معرفة المكان ولا العنوان، يعني صعبة. إذن يجب أن يحدد المكان والعنوان الصحيحين لهذا الشخص حتى يتمكن من الحصول على المبلغ. يجب أن يكون هناك تاريخ التسليم. تاريخ التسليم، متى يستلم؟ إذا لم يكن هناك تاريخ فعندما يقدم الشخص الورقة فيحق له أن يحصل عليها، بينما الحوالة عادة أو الكمبيالة يعني فيها أجل، فإذا لم نحدد الأجل تصبح قابلة للدفع عند التسليم إذا لم يكن هناك أجل ولا تاريخ. إذن لابد من تحديد التاريخ بشكل واضح حتى يمكن الحصول على قيمة الورقة في تاريخها المناسب. يجب أن يكون هناك توقيع، يجب أن يكون هناك توقيع للساحب على الكمبيالة. ورقة بدون توقيع ليست ملزمة. بالنسبة للنص القانوني هناك مصطلح يقول التوقيع أساس الالتزام. التوقيع أساس الالتزام، عندما يوقع الشخص يصبح ملتزما. التوقيع ممكن أن يتم بطريقتين، أما بطريقة هذه يعني إنسان يختار لنفسه يعني شكلا معينة، مثل كل واحد يكتب عنده توقيع خاص به، أو يوقع بالإبهام. وعادة يستعمل الإبهام الأيسر لأن أكثر الناس يستعملون اليمنى، فاحتمال يقع تغير في الخطوط الموجودة على الإبهام الأيمن، فيفضل الإبهام الأيسر لأن يعني الاستعمال أقل. إذن الآن هناك كمبيالة. هذه المعلومات اللي كنا هي شروط الكمبيالة يجب أن تكتب. هي يعني هذه أي واحدة منها تقلل من قيمة الكمبيالة. الكمبيالة إذا لم نكتب عليها، وخاصة في التجارة،
إذا لم نكتب عليها كمبيالة تجارية في الأعلى تفقد قوتها القانونية. يجب أن نكتب عليها كمبيالة تجارية. إذا لم نكتب كمبيالة تجارية عليها في الأعلى تصبح ورقة عادية، بمعنى أن الفصل فيها والمشاكل التي تحدث تعود للقانون المدني. القانون المدني لا يحمي التاجر كما يحميه القانون التجاري. القانون التجاري يحمي التاجر لأن التجارة لها مفاهيم. الزمن مهم، يعني تسديد الديون مهمة. أما إذا كتبنا من دون كلمة تجارية فالورقة ستخضع للقانون المدني. القاضي المدني يتعامل بسهولة مع الأوراق ومع أي معاملات، ودائما يعطي فرصة نظرة ميسرة. فإذا أعطى نظرة ميسرة 3 شهور أو 5 شهور للشخص، التاجر يتضرر. يعني هو يستحق الآن المبلغ، وإذا به بحكم القانون المدني ينتظر 5 شهور. هذه التجارة أنتم شايفين الآن عندما تدخلون هذه محلات تصريف العملة بالدقيقة كلهم ينظرون على هذا بالدقيقة، صاعد نازل صاعد نازل. فإذا ينتظر شهور. هذه مسألة يعني مكلفة وخطورة. إذا الشخص الذي يستعمل الكمبيالة وخاصة التاجر عليه أن ينتبه إلى البيانات والشروط الواجب توفرها في الورقة. أول شيء نعم هي موجودة، موجودة بشكل محدد. يكتب في الأعلى كمبيالة تجارية. إذا كتب كمبيالة تجارية معناه أصبحت خاضعة للقانون التجاري، والقانون التجاري يحمي الشخص لأن يعني سرعة في السرعة وفي إلزام الشخص المدين، وممكن يحجز على أمواله ويبيعها بسرعة. أما الشخص الذي لا ينتبه على ذلك ولا يكتب تجارية يذهب إلى القانون المدني. القانون المدني يعطي نظرة ميسرة للمدين، وهذه ضررات. إذن أول شيء يجب أن ينتبه إلى بيان كلمة كمبيالة تجارية. ثانيا يجب أن يكون هناك ساحب بالاسم بشكل واضح، ساحب، هذا بيان. ثانيا يجب أن يكون هناك مبلغ محدد رقما وكتابة بدون خطأ. ثلاثة يجب أن يكون هناك اسم المسحوب عليه. 4 يجب أن يكون هناك اسم المستفيد. إذا الورقة مكتوب عليها لحامله ممكن هي صحيحة ولكن فيها خطورة. إذا سرقت أو ضاعت أو أي شيء، الشخص الذي يحمل هذه الورقة يستطيع أن يحصل على المبلغ وهو ليس المستفيد الصحيح. إذن هذه البيانات. البيان الآخر هو المكان. يجب أن يكون هناك بيان واضح لمكان وعنوان التسليم، تسليم المبلغ. يجب أن يكون هناك تاريخ واضح محدد للتسليم. بدون تاريخ محدد ولا واضح أي واحد يقدم الكمبيالة تستحق الكمبيالة وقت التقديم. إذن الشيء الآخر هو التوقيع. التوقيع أساس الالتزام. التوقيع أساس الالتزام. عندما يوقع الشخص يصبح ملتزما، لا يوقع لا يوجد التزام. التوقيع ممكن أن يتم بطريقتين، إما بالطريقة اللي يأخذها كل شخص عنده يعني أو بواسطة الإبهام. يفضل عادة الإبهام الأيسر لأن الناس أكثرهم يستعملون اليد اليمنى، واحتمال أن يتضرر الإبهام فلا تظهر الخطوط بشكل جيد بالنسبة للإبهام الأيمن، فيفضل الإبهام الأيسر لأن خطوطه واضحة أكثر من الإبهام الأيمن. هذه هي فكرة الكمبيالة وطريقة التعامل مع الكمبيالة. الكمبيالة يعني مسألة مهمة في التعامل التجاري وحتى التعامل غير التجاري بين الناس. هذه الكمبيالة.
الشيء الآخر هو السند الأذني أو لحامله. هذا السند هو يختلف عن الكمبيالة. شنو هاي؟ running out of time. هذا هو. شو 35 دقيقة كبريس؟ حللوا الأوقات؟ نفس يلا السلام عليكم. بكره دوام اونلاين ومش متفقين